زورونا على موقعنا أدواتنسر.com. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محبي العدد والآلات ومتابعي أدوات مصر في كل مكان، أهلا بكم. النهاردة احنا معانا معدة جديدة من شركة بوش، هي المكنسة الكهربائية يونيفرسال فاك 15 مخصصة لشفط الأتربة والسوائل. قدرة الموتور بتاعتها 1000 واط، وسعة الخزان الداخلي 15 لتر، والمكنسة بتستخدم في أعمال الشفط والطرد، ويمكن توصيلها مع معدات بوش لشفط الأتربة الناتجة عن عمل المعدات دي عن طريق الأدابتور المرفق معها. يلا نفتح الصندوق مع بعض، بس بعد الفاصل استنونا. نبدأ نفتح البوكس مع بعض. أول حاجة هتقابلنا هو الكتالوجات وكيس تجميع الغبار. كتالوجات، كيس تجميع الغبار من هنا. طبعا ده استخدامه بيكون اختياري، ممكن نستخدمه ممكن ما نستخدموش. طبعا خرطوم المكنسة بيكون جاي بالشكل ده وراكب فيه الادابتور بتاع الباور تولز. الادابتور ده فايدته ايه؟ الادابتور ده فايدته ان انا بقدر اركبه في اي بوش باور تول عندي في البيت، بحيث ان اي تراب خارج من الباور تول اللي انا شغال بيها يتم شفطه اوتوماتيك وبشكل مستمر عن طريق المكنسة اليونيفرسال فاك 15. الادابتور ده بيركب بالشكل ده في الخرطوم، بركبه كده من الناحية ديت، والجهه الاخرى بتتوصل في الباور تول. الباور تول لازم المخرج بتاع التراب بتاعها لازم يكون متوافق مع القطر بتاع الادابتور ده علشان اقدر اشتغل بيها. طبعا كل الباور تولز بتاعت شركه بوش متوافقه مع الادابتور ده. بعد كده بيبقى عندنا مواسير الشفط وباقي الاكسسوارات بتاعتها. المكنسة نفسها معانا دي. طيب المكنسة هي من النوع البرميلي زي ما احنا شايفين كده. الموتور بتاعها بيكون في الجهة العليا، ما بنتحكمش فيها في السرعة، هو زرار اون واوف بس. المكنسة بتكون قدرة الموتور بتاعها 1000 واط، والسعة اللترية ليها هي 15 لتر. نتفرج على المكنسة من الداخل. هفتحها ازاي؟ في 2 لوك على الجنب هنا، بشدهم لبره واخلعهم خالص بالطريقة دي. طبعا ده الجزء العلوي عبارة عن الموتور كله بيكون راكب هنا، وبيكون معانا هنا الفلتر. ده الكفر بتاع الفلتر لازم يكون راكب اثناء الشغل. وده الفلتر نفسه. طبعا الفلتر بيتم فكه وغسله وتنظيفه من كل فترة والتانية عن طريق ان انا اول خطوة بلف الدراع ده في اتجاه السهم لحد ما اسمع التكة، وبعد كده اشيل الفلتر لفوق. بالفلتر ممكن نغسله وننضفه من التراب بالمية عادي، هو واشابل بيتغسل. وبعد كده ببدأ اركب الفلتر بنفس الطريقة اللي انا فكيته بيها، بركبه بالطريقة دي، وبعد كده اتأكد انه نزل في مكانه مظبوط، وبعد كده الف الدراع عكس اتجاه السهم لحد ما اسمع التكة. نبدأ نشوف الخزان الداخلي للمكنسة. هو الخزان زي ما احنا قلنا 15 لتر، مجهز لشفط الأتربة والسوائل. الجزء ده هو المكان اللي بيتم دخول الأتربة والسوائل اللي تم شفطها بواسطة المكنسة. وهنا بيكون الجزء الخاص بتخزين الاكسسوارات والملحقات اللي جاية مع المكنسة. الجزء العلوي من المكنسة ببدأ أنا بفتحه، بنلاقي فتحة خروج الهواء المضغوط اللي بيستخدم في عملية الطرد. الباب هنا برضو بيكون راكب عليه فلتر، الفلتر ده لازم يتنضف من كل وقت للتاني. الجزء الامامي من المكنسة بلاقي هنا المدخل الخاص بتركيب الخرطوم، واللي يعتبر المدخل الرئيسي للسوائل والاتربة اللي تم شفطها بواسطة المكنسة. يلا بينا نشوف هنرتب الاكسسوارات جوه المكنسة ازاي.
وكده يكون خزنا الخرطوم وكل الملحقات مع بعض في المكنسة كجزء واحد. كده فاضل ان احنا نجرب المكنسة في شفط الأتربة والسوائل. استنونا. طبعا يا جماعة احنا شايفين قوة الشفط. هو الكفر ده احنا لازم نشيله قبل ما نشتغل في شفط المية او الويت كليننج، وكمان لازم يكون الخزان الداخلي نظيف وما فيهوش اي اتربه او اي حاجه علشان ما يحصلش اي مشكله جوه او طين او اي حاجه من دي. ولو انا كنت مركب كيس تجميع الغبار اللي شفناه في اول الفيديو فانا لازم برضو اكون شايله. يعني ببساطة قبل اعمال الويت كليننج لازم يكون التانك نضيف كده، ولازم يكون الفلتر مش متغطي بالكفر بتاعه بالشكل ده، يكون الفلتر ده بس هو اللي راكب. وزي ما عودناكم في منتجات بوش المباعة على موقع أدوات مصر الموزع المعتمد لبوش، فالمكنسة يونيفرسال فاك 15 بيجي معاها ضمان مجاني شامل لمدة عام كامل من بوش مصر. زورونا على موقعنا أدوات نصر دوت كوم.